Géant bon يهز قريب 2000 2001 معناها يخدم فيه Géant، كي سكر معناها برشا عباد تضرت. توا الحمد لله رجعنا نخدموا ça va، حتى client ات رجعت توا خير من قبل، وشوفوا معناها في حاجات جدد في ال Géant ما كانوش قبل، ça va معناها.